الاهمال والخيانة الزوجية ونحي من الطريق. او يلعب معايا، خلوه يلعب مسكين. زعما كي دار هذاك story زعما مع الطفلة و je sais pas quoi وناناني ونانانا ودار حاجة شابه. Niveau bas والله غندير هكا برك ثلاثة، نجيب شكون نحب وكيفاش دايرين. تربيناش هكا حنايا، شغل البيت تاعنا c'est que نقهرك بلا جحاتي ماشي براجل. الظلم ما كان الدور. انا هذا وين نط لحقوني les messages عجب. ساره شوفي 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 خويا خاوتي اللي راقده ربحه صحتي انايا. Déjà شغل كان نايضه هكا déjà والله هذا راني نايضه. لحقوني les messages ساره وشوفي شوفي. الحمد لله انا خرجت voilà، خرجت مرة مش شفتوني عندي حتى عفسه، مش شفتوني درت له حتى عفسه. الحمد لله رجعت راجل و ما يعرفوش واش معناتها شغل الواحد ما يحمدوش ربي، فهمتوني؟ شغل كاين واحد اللي موالف بالطبيعة ما ينطبع، اللي موالف ب les parkings et tout، donc ما عندكش كيفاش حتربيه، impossible. الكلب المتشرد ما يترباش. الحمد لله يا ربي jamais خرجت هدرت عليه شغل عفسه عيانه ولا c'est après tout ça يقعد mon ex-mari، donc ما بقيتش voilà. ايوي انا قلت لكم ولا c'est pas facile شغل اوف كيما يقولوا. تنيت الحمد لله يا ربي. بعدا alors عملت شغل. كاين شي فئة تاع الرجال، مو حاجة رجال، فئة تاع الكره، genre كيديروا زعما des stories هكايا، عملت لهم زعما راني حنتحرحر ولا الخنز. شكون اللي لمه الخنز؟ Tout simplement خويا انت كنت في الدار معزز مكرب، ما قدش المعيشة هذيك تاع، ما قدش المعيشة تاع النقا، حب الوسخ خويا. شو معقول؟ يا حي يا حي كنحكي لكم انا شغل دخلها في الستر. انا الربح والخسارة عندي غير كيف كيف. انا في حياتي ما خسرت، في حياتي ما ندمت على بنادم، ندم على والديا. يطلعوا ال moral ماشي normal. كل حاجة في وقتها تجي شابه. انا دوك راني في دار، يعني انتيك bien، قاعدة قادرة نخرج وندور à quoi ça. عندي واحد الشخصية بزاف، مش من commentaire وي commenter زعما commentaire ماشي شباب ولا واش دار بنادم، ما خلعنيش parce que علاش تسنى كلش في هاد الدنيا، تسنى كلش، المليحه القبيحة، اللي قريب ليك اللي بعيد ليك، كلش. نقول لكم واحد الحاجة، انا مانيش نخمم ندير كيما هو دوكا في story تاع دير ندير. انا كي ندير بيني وبين روحي. لما تحبي تقهرني بالخنز، انا نعرف باش نقهرك. هاد ليا ما تفهم باش نقهرك. انا تولي قد هاك قدامي والله العظيم. حسيتك حابة تقلو. علاش نبكي اختي؟ نسقسيك علاش نبكي؟ نبكيش والله ما نبكي، هذيك ما تعرفونيش نبكيش. انا غير دمعي ما نطيحش على جال راجل باش نفهمك برك. نطيح على يما كي تكون زعفانه عليا، نطيح على بابا كي يكون زعفان عليا، بصح على راجل دمعة ما نطيحش عليه. مريضة انتيا. قالت حاجة حابة تبكي يا شباب. bon merci كتبي تاع بين هو روح الفرشة. ربي يحفظك سويت حبيبتي، ربي يخليك. شريف الذهب، شنو كاين شريف الذهب اختي؟ كيما يداك واه هو اللي كاين شريف.